كنتكلموا بان المغرب خدا واحد الطريق صحيحه وبانه الحمد لله الاستثمارات ديالو غاديين والتنميه ديالو غاديه هكذا قمصه غاديه، فهذا شيء جد ايجابي. ومعلوم انه ماشي كل شيء بارفي وبانه مازال خص الخدمه وبانه خص واحد العمل، ولكن يعني الدوله اللي كتعمل هذه الاستثمارات كلهم اون بليس كتعمل استثمارات في القطاع الاجتماعي، فهذا يعني ما يمكن ليش ان ناكد عليه بانه جد مهم. وحنا ما نزلناش بسوء يعني البرنامج الاجتماعي ديال لايمو، بالعكس حنا نهار اللي جينا ما لقينا حتى ديكري والو، زيرو ديكري، درت 120 ديكري في عام، وكان الاريسي غادي يخرج عام من بعد زربنا الاريسي باش يخرج، درنا 120 ديكري، مشينا تكلمنا مع سميتو سي ابراهيمي بحال شوف هادي سي ابراهيمي سي ابراهيمي سي ابراهيمي سي ابراهيمي والله لا ماشي بهذه الطريقه. الحقيقه اجي بحال الارملات. اشوف غادي ياك قلتي لنا ديميسيوني، مالك ما ديميسيونيتيش؟ لا القديمه بعد القديمه سي ابراهيم سي ابراهيم امشي هكا. لا سي ابراهيم انا اللي درت 28 دقيقه سي ابراهيم ابلش صافي شوف اسيدي عملتو بلاتي السيد الرئيس. بلاتي نقطة نظام الله يخليكم. ياسمين يا اسير الضيف هذا ما يقدرش ياخذ. دير البلوك. سيدي الرئيس هذه المؤسسة البرلمانية ديال المغاربة كلهم عندها قانون داخلي، عندها أعراف، ماشي غير اللي جا بغا ينوض يهضر، اللي عنده الحق يهضر خصو يتلم له الكلمة السيد الرئيس ديال الجلسة. إذا كان العكس راه كلنا غنهضروا بالعكس. هذه الحكومة قامت بأعمال اللي ما قامت به حتى حكومة وفي الميدان. شكرا. راكم ما غاديش تغلبونا بالغوات، راكم ما تغلبوناش بالغوات. ها هما مورايا تا هما الا بغيتوهم يبداو يغوتوا هدايا. السيد الرئيس هذه سيمفونيه لا خصها تنتهي، خص هذه السيمفونيه تنتهي ديال التضليل وديال الكذب. واش بغيتيو تصدروا لنا حقنا في الكلام؟ البارح صدرتوا حق نائبه محترمه في الكلام اللي عطيها الدستور حق التعبير، اليوم بغيتوا تصدروا حق رئيس الحكومه في الكلام. واش نتوما اللي تتحدثوا على الاخلاقيات، تتهموا رئيس الحكومه بالشفره، تتهموا وزير العدل بالفساد، تتهموا النقابات بالرشوه. السيد الرئيس السيد الرئيس شكرا. صافي شكرا. صافي يا سيدي صافي. إلا سمحتوا لابد خلينا نكملوا نمشي بحالي. سي ابراهيم داكور غنعطيك سي ابراهيم. إلا سمحتوا الاخوان انا اللي غن بدون نرفزه سي عبد الصمد حيكر الله يجازيك بخير. الا جلس صبرت انا نعطيك كلمه. لما كنوضوا كنخرقوا النظام ديال القاعه ما كيبقاش قانون هناك. سي ابراهيم يخرق النظام كله. خذ كلمه، طلب كلمه، نعطيك كلمه عبر، ما ينقاطعك حتى شي واحد، واعتقد ان المتدخلين ما قاطعهم حتى شي واحد. فباي حق لا يقاطع اي نائب شي نائب وغنوضوا نقاطعوا رئيس الحكومه. سجل
ودير المواقف ديالك السي عبد الصمد. لا ما غتورينيش النظام الداخلي غتجلس السيمو. إلا سمحتوا الاخوان، إلا سمحتوا، إلا كان هاد الشيء اللي دار السي ابراهيمي ما متفقينش عليه ما نديروش بحالو. ما نديروش بحالو. تفضل السي عبد شكرا السيد الرئيس. انا طلبت الكلمه من بعد ما قمتم السيد الرئيس باعطاء جوج نقاط نظام اثناء المداخله ديال السيد رئيس الحكومه، وإن كنتسنى السيد رئيس الحكومه يكمل المداخله ديالو باش نطلب نقطه نظام باش نشير لواحد الامر اساسي. الامر الاول هو ان اليوم السيد رئيس الحكومه المساءله ديالكم كرئيس للحكومه، ماشي كرئيس او صاحب شركه مستفيده من شركه في منطقه ما. هذه الاولى. لا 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 هذه الاولى. والله يخليكم، والله يخليكم. السيد الرئيس. السي عبد الصمد الله يجازيك بخير، عاونا صافي. لا نكمل. صافي كلمه السيد رئيس الحكومه. صافي. شكرا السيد الرئيس. شكرا السيد الرئيس. جلس. انا فقط رئيس الحكومه. حنا شتي في هذا الشيء ديال اسمحوا لي، في هذا الشيء ديال لايمو حنا مستعدين نبوبليو بانه قبل ما نجيو كان واحد ديكري واحد، وبلي جينا جبنا 28 وحنا مستعدين نبوبليو لي دات ديالهم وتشوفوهم راه كاينين في الجريده الرسميه. انا من حقي انه بلي كتضربوا في الدوله وتقولوا هاد لي مارشي وداك الشيء، انه نقول بانني ترأست اللجنه وبان هذاك المشروع اللي كتكلموا عليه ما خداش يدار. من حقي نقول بانه هذاك المشروع اللي كتقولوا كتدخلوا فيه الشك بانه داو لابيل دوفر وجا باحسن ثمن وكان ابيل دوفر اللي مفتوح لجميع يعني العاملين، هذا الدور ديال الدوله وهذا الشيء قالوا وزير الماء والتجهيز، ونعاود نقولوا غدا وما كاين حتى اشكال. واللي كيقول على انه لا تنميه بدون ديمقراطيه حنا متفقين معاه، لكن خاصو دو مانيير جينيرال الناس اللي كيعطوا الدروس يراجعوا الخطاب ديالهم ويشوف واش هو فعلا عنده خطاب سياسي كيرتقي التطلعات ديال المغرب اليوم. واش الخطاب ديال التشاؤم وديال التغليط هو اللي غادي يعطي للشباب الثقه والامل في بلادهم؟ واش اللي كيدفع بالراي العام للمجهول بخطاب شعبوي اللي ما عنده حتى معنى هو اللي غادي يصلح البلاد؟ اسمحوا لي السيدات والساده النواب، اليوم لابد من مراجعه عميقه للممارسه السياسيه في بلادنا. احنا محتاجين لممارسه سياسيه كتنزل للميدان كتفكر مع الناس الحلول الفعليه. وهنا بغيت نقول لكم بعض الامور في ارتباطها بالديمقراطيه. الديمقراطيه اليوم هي ان المغاربه كاملين تكون عندهم حمايه اجتماعيه. الديمقراطيه اليوم هي ان المواطنين يلقاو السبيطار ديال الكرامه ومدرسه ديال قريبه من وليداتهم ونوجدوا مناصب شغل جيده للشباب. هذه هي الديمقراطيه الحقيقيه اللي كنشتغلوا عليها في الحكومه واللي كتجاوب مع المشاكل ديال الناس وكتعطي الثقه للشباب في مستقبل بلادهم. وهنا كنزيد ناكد من هذا المنبر على اننا غادي نستمروا في خدمه ولاد المغاربه من اي موقع كان، وما غاديش نتخلاو ولو لحظه على القضايا اللي كتشغلهم. وبحول الله غادي يكون عندنا الشرف اننا نحقق الطموحات والانتظارات ديال المواطنين والمواطنات تحت القياده وبالتوجيهات ديال سيدنا الله ينصرو. السلام عليكم ورحمه الله. شكرا.